إنه الثلاثاء الأول من شعبان، ميلاد حفل تغني معه عصافير الصباح، في يوم تتوج فيه خريجات الثانوية الرابعة والسبعون بجدة، الدفعة الأولى لنظام المقررات. نبدأ ساعتنا بالذكر الحكيم ليعم الخير وتنساب آياته العطرة على مسامعنا، وليكن يوما سعيدا بإذن الله تعالى. اليوم يبتسم لك القمر وتزدان النجوم، وصلت لأعلى القمم بالجد والمثابرة، فحققت أمانيك وأسعدت قلوبنا بتخرجك، فسيري مرفوعة الرأس عزيزة النفس للوصول إلى القمة. تتعالى الفرحات وتخرج العبارات وتتحرك الأنامل لتخط الكلمات وتبقى في القلب ذكرى، ووسام ملئ بالتهاني لزهراتنا الخريجات، فإليكن تهدى الكلمات. شمعة أضاءت سماء مدرستنا، وجاءت بشائر الخير تفرح الفؤاد، تألقت في رياض العلم مزدانة بعبير تفوقك ونجاحك، فإليك باقة من الحب ودعاء من القلب. إليك، إلى تلك الأيادي التي ساهمت في زراعة العلم في نفوسنا، ورعت بالدين والأخلاق عقولنا، وتأنت بالخير لمستقبلنا، وأعطت عطاء الوالدة، فإليكن كل الشكر الجزيل يا منابر العطاء والكفاح والعلم. قضينا ساعات وستنتهي من الزمن لتحيا في ذاكرتنا طول العمر. لن ننساكم أحبتنا، لن ننسى أيامنا، فأنتم بفضل الله مهدتم لنا طريق العلم وجونة الفكر، فآنستنا الذكريات والابتسامات التي ستحيا معنا بعدما الوقت فات.